السلام عليكم. نحن هون جينا من 4 أيام من حلب ومن نبل الزهراء، جينا من 70 كيلو متر مشوا لهون، وأوضاعنا أسوأ منا ما في أبدا نهائي، لا أكل ولا شرب ولا مي ولا كهرب ولا دفا. عنا وأغلب الناس عندنا نساء وأطفال. هاي شايفة عجز. اللهم صل على محمد. الناس على الأرض نايمين، على الأرض نايمين الناس على الأرض. حسبي الله ونعم الوكيل. بس بنناشد كل المنظمات الدولية والجمعيات الإنسانية تنصف هالناس، ناموا بلا غطاء. أكثر من 3000 إنسان، هلا في منهم برا بالشغل. إيش بدكم؟ تسجيلات صوت بنبعت. الناس هون ماتوا معنا حالتين دفناهم. متنا من العطش. طلع بتعبي مي، مي ما في، شوف بتعبي مي، مي ما في. يا حرام شي بموت. شوف العجاز حجي. شوف يا حجي 4 أيام ما ضل عندها دواء، بدها دواء، ما ضل عندها دواء. حماتي مريضة عصب ما ضل عندها دواء، وعملي عملية كمان. عملية ايش؟ شايلين مفصل ومركبين لسه ما فكت القطب. شوف شوف شو عم ياكل، هذا الاكل اللي عم ياكلوه. علف، علف عم ياكل، علف، علف دجاج. لا ايدي هي. هاي حطيتك في صورة كاملة. شلون الاكل والشرب عندكم؟ ما في شيء، لك ما في شيء، ما بدنا، ما في غير رحمة الله. النسوان ميتين من الجوع، اولاد ميتين من الجوع، العالم كلها ميتين من الجوع. حسبي الله. كباري بدون اكل، اطفال، في اطفال حليب صدر امهم ما ضل، صدر امهاتهم ما ضل حليب. نسوان لها يومين ثلاثه بالجوع. بدنا اكل، بدنا شرب. فوت فوت شوف العادي هون، تعال تعال بعده هيك طلع، فوت دور لي هدول، طلع ختايرة ميتين من الجوع، طلع ميتين من البرد. كلها نسوان، كلها نسوان واولاد. العالم فوق بعضها نايمين. ابو علي، ابو علي، الله يطول عمرك، الله يحميك. ايش بك حاجي؟ احكي ايش طلبك حاجي؟ ابوس ايدك قولي. الله مرضنا من المجهول. جينا من منطقة ماشوا كله ماشوا. من وين جيتوا؟ من نبول. لهون مشوا. كله ماشوا. حفيانين، معنا اولاد. يا ربي. لا غرض فينا ولا شيء. حسبي الله ونعم الوكيل.